هذه الشيلة إهداء من الأخ محمد عبد الوهاب التام إلى أخته الخريجة الدكتورة مها عبد الوهاب التام بمناسبة التخرج، فألف ألف مبروك. تخرجت يا هلا والله، الله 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 الله، مها عبد الوهاب تخرجت يا هلا والله، أم الحسن والفخر كله والعز والمجد كاسيها، مها عبد الوهاب التام، مها عبد الوهاب التام، والراس طايل على هالروس، تخرجت بالبكالوريوس، صفو وحيو دكتورتنا، بنت الحسب والنسب والطيب، بنت الحسب والنسب والطيب، من امها ما فيه شك ولا ريبه، بنت سياحية طريها اللي لها العز عنواني، اللي لها العز عنواني، ولا المواقف عبد الوهاب وفي مدح تشريفي، رجال يسوى 100 رجال، ما فيه رجل ما يدري به، ما فيه رجل ما يدري به، يا قلبي مثله مع الاجناس، المجد والطيب له نبراس، في ماضي الوقت والحاضر، عبد الوهاب اللي على القمة، عبد الوهاب اللي على القمة، حسام في ربعه آلات تام، لا صار في دروبهم عايق، حزامهم لابد المواقف، فيه الشجاعة وراثية، فيها الشجاعة وراثية، ومها في اخوها محمد تفخر، الرعى الصدر والوفا يظهر، بارك لها ويهدي التهاني، مبروك يا اختي من الاعمال، مبروك يا اختي مها من الاعمال، تخرجت يا هلا والله، ام الحسن والفخر كله والعز والمجد كاسيها، مها عبد الوهاب التام، مها عبد الوهاب التام، والراس طايل على هالروس، تخرجت بالبكالوريوس، صفو وحيو دكتورتنا، بنت الحسب والنسب والطيب، بنت الحسب والنسب والطيب، من امها تاخذ الهيبة، ما فيه شكه ولا ريبه، بلقيس يا حي طاريها، اللي لها العز عنواني، اللي لها العز عنواني، ولا براح المواقف عبد الوهاب وفي مدح تشريفي، رجال يسوى 100 رجال، ما فيه رجل ما يدري به، ما فيه رجل ما يدري به، يا قلبي مثله مع الاجناس، المجد والطيب له نبراس، في ماضي الوقت والحاضر، عبد الوهاب اللي على القمة، عبد الوهاب اللي على القمة، حسام في ربعه آلات تام، لا صار في دروبهم عايق، حزامهم لابد المواقف، فيه الشجاعة وراثية، فيها الشجاعة وراثية، ومها في اخوها محمد تفخر، الرعى الصدر والوفا يظهر، بارك لها ويهدي التهاني، مبروك يا اختي من الاعمال، مبروك يا اختي مها من الاعمال، مبروك يا دكتورة من الاعمال.